السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم طعام بالمرقه، ما كاش اللي ما تعرفاش، برك تتبدل التسميات. هنا طريقه التحضير تختلف من منطقة الى اخرى. كما تعرفوا بلادنا كبيرة ما شاء الله، وكاين اللي يحضره نهار الجمعة. انا قالوا لي ديريه لنا قبل ما يدخل علينا سيدنا رمضان، وجبته لكم على طريقه ناس معسكر. وبلا ما نطول على خواتاتي ندخلوا للوصفه وطريقه التحضير. هنايا ماذا بيك الطعام تكثري له الخضرة. هنايا عندي زوج حبات بصل يكونوا متوسطين، ثلاث حبات طماطيش يكونوا ثاني متوسطين، ثلاث حبات زروديه كبار، ونديروا الحمص. هنايا كما راكم تعرفوا كامل الطعام يبغي الحمص. هنايا عندي الكابويه الحمراء، زوج حبات courgettes، عندي جوج حبات بطاطا، وعندي الربطه تاع الكرافس. هنايا les épices عندي فلفله حمراء، عندي العود تاع القرفه، شوية زعفران، شوية فلفل، وشوية صغيرة تاع كمون، والملح. هنايا نجيب الكيكوطه تاعي، درت فيها ال morceau تاع الدجاج، ونديرو معاها الزيت، ولازم الدجاج يتقلى مليح مع الزيت. هنايا في اي طياب عندك، يعني في اي مرقه راكي باغي طيبيها، لازم تقلي الدجاج مع الزيت حتى اللي يدي هذاك اللون تاعه الذهبي. هنا نديرو زوج مغارف زيت ونخلوها تتقلى. هنايا نخلي الدجاج تاعي يتقلى ونديرو الطعام تاعنا. هنايا هذه هي l'astuce تاعنا تاع هنايا نكيلو الطعام تاعنا شحال رانا باين نديرو. كيما انا هنايا درت زوج غرفيات، ها هي الغرفيه الاولى والغرفيه الزوجة. هنايا من بعد نقول لكم شا ديروا بهذه الغرفيه، علاه وزنا، يعني علاه وزنا الطعام تاعنا. هنا نروحو نغسلو الطعام تاعنا normal، نكثروا له الماء، نشلوه مليح، يعني الماء يكون بارد ماشي حامي. هنايا نديرو له الماء normal بارد، نشلوه مليح ونصفوه. كما راكم تشوفوا هكا نصفوه normal، ما تخافوش منه. هنايا كي نصفوه نعاودو نردوه في ال récipient تاعه ونديرو شوية تاع زيت. هنا كما راكم تشوفوا راني باين نرد الطعام تاعي في ال récipient تاعه ونديرو له شوية تاع الزيت. هذاك الزيت يمنع الطعام باه يتكور لك، يعني الطعام ما يخلي هذاك الزيت ما يخليش الطعام يتكور. هنا ها هي نديرو شوية تاع زيت، يعني قد مغرف ونص هكا، ونحركوه ونخلوه ينشف. انا في هذا الاثناء الكيكوطه تاعي راهي تتقلى، يعني تاعي راهي يتقلى. انا نخليه هنايا ينشف لي مليح ونولي للكيكوطه تاعي. هنا الكيكوطه تاعي شوفوا الدجاج تاعي بعد ما قليته نروح نضيف له البصل حتى من يتكرمل هذاك البصل ويتبدل اللون تاعه. عادك هنا باه ندير المكونات الاخرى. يعني درت البصل ونديه نقليه مليح. هنا شوفوا بعد ما تقلى لي البصل شوفوا كيفاش ولا ذبال كاع وتبدل اللون تاعه. هنايا نضيف الطماطيش تاعنا، نخليها تتقلى مليح حتى اللي تذبال وتطلق الماء تاعها. نضيفوا المكونات الاخرين. هنايا خليت الطماطيش تاعي تتقلى وراني نحل معاكم في هذاك الطعام. شوفوا كيما تكورش، قعد هو يعني مفرز. وهنا لازم تحلوه هو بالزيت، ما غاديش يتكور لكم، mais لازم تحلوه هذوك الكويرات باه من بعد من تفوت تعجنكمش هذوك الكويرات. حنايا عندنا في معسكر لازم الطعام يتفور زوج تفويرات، هكا تعلمنا من بكري. الطعام عندنا هنا في معسكر نفوروه زوج تفويرات. في ولايات واحدة أخرى كاين اللي فورة 3 تفويرات. هنايا ندير الطعام تاعي يفور، ومن بعد نوري لكم l'astuce تاع الغرفيات اللي كيلنا بهم الطعام. وهنا بعد ما تقلت لي هذيك الطماطيش مع البصل والزيت والدجاج، ضربك نديرو كامل الخضر اللي عندنا، نديرو les épices، نديرو كامل هذوك الخضر اللي راهم باقي لنا، ونقلوهم شوية في الكيكوطه، ومن بعد نسقو بالماء. هنايا انا ما وريت هذا المغرف تاع الطوماطيش، هذه مغرف ماهيش معمره، يعني انا درت مغرف طوماطيش تاع القوطي ماهيش معمره. انا هنايا هذه كاتني صغيرة على الخضرة تاعي، الخضرة تاعي كانت بزاف، بدلت قلعت الكيكوطه ودرتهم في القدرة. هنا قلت لكم نديرو كامل المكونات، كامل الخضرة تاعنا. هنا لازم الخضرة كامل تتقلى غاية. شوفوا هنايا كما قلت لكم الخضرة تاعي عمرت لي هذيك الكيكوطه تاعي، الكيكوطه. هنا كنت باغي نوري لكم كيفاش انا راني قاسمة ال courgettes تاعي، هي عاشت الطاهرة ثم. هنايا درت كامل الخضرة، درت البطاطا، كل شيء. هنا درت الربطه تاعنا تاع الكرافز. وهنا كما كنتم تشوفوا بدلنا الكيكوطه، درنا في القدرة parce que الكيكوطه صغيرة. هنايا سقيتها، قليتها شوية ومن بعد سقيناها بالمحامي. هنا لازم تسقيها بالمحامي. هنا كي تسقيها بالمحامي بالخف تغليلكم وتطيب. انا نخلي المرقه تاعي طيب ونروح نوجد معاكم الطعام. هنايا الطعام كيما قلت لكم كاين astuce باه تعاودي الطعام. هنايا نديرو الغرفيه اللي كيلنا بها الطعام، يعني نديرو كيلة طعام كيلة ماء. انايا درت طعام نديرو 2 كيلات ماء. هنا هذا العبار اللي عطيتهم لكم ما يخلوش الطعام يجي يابس ولا يجي معجن، يجي ما شاء الله الطعام. وهنا بعد ما فارنا الطعام تفويره الاولى، جبنا درناه في هذاك الماء اللي كنا وزناه، ونبدو نديروه في ذاك الماء ونخلطوه هكا بشوية. شوفوا نديروه كامل ونبدو نخلطوه غير بالمغرف. وهنا نبدو كل 5 دقائق نجو نحركوه حتى اللي ينشف لنا كامل، يعني نقعدو نخلطو فيه غير بشوية. وهنايا كي نشرب لنا كامل هذاك الماء وبرد لنا شوية، نقلعو هذيك المغرف ونبدو نحركو فيه بيدينا بنحلو له كامل هذوك الكور. هيا شوفوا هنايا وخرت المغرف ونبدا نحرك فيه بيديا هكا ونحل هذوك الكور اللي الكويرات هذوك تاع الطعام اللي دارونا في الطعام. هذوك الكويرات رانا دايرين الزيت ما تخافوش منها. وهنايا نديرو الطعام تاعنا بعد ما نشفنا نديروه في الكسكاس ونفوروه تفويره الزاوجه. والدهان هنايا انايا ما نبغيش الدهان بزاف من نكون دايرة الطعام بالمرقه. درت هنايا مغرف كبيرة تاع دهان لابيل ومغرف صغيرة دهان تاع العرب. وهنا بعد ما فارنا الطعام نديروه فوق هذاك الدهان ونخلوه شوية حتى من يذوب لنا هذاك الدهان، نبدو نحركو فيه بالمغرف. هنا هذه la vapeur تاع الطعام غبنتني في التصوير. هنايا نديرو كامل هذاك الطعام فوق ذاك الدهان ونخلطوه شوية ونخلوه يبرد. انا هنايا هذا ال récipient غبني جاني صغير، درت عاود رديته في القصعه وحليته مليح. هنايا لازم ديروا القصعه باش ما تغبنكمش وتسهل لكم الخدمة. شوفوا الشيرات، جربوا هذا l'astuce اللي عطيتها لكم تاع الميزان، شوفوا تخرج ما شاء الله الطعام يخرج لك يعني قيس قيس، ما يخرج معجن، ما يخرج يابس، يخرج ما شاء الله. شوفوا هنايا الطعام تاعي كيفاش راه خارج، شوفوا ما شاء الله مفرز حبه على حبه. وهنا هذه هي النتيجة تاعنا تاع الطعام، خرج ما شاء الله. هنايا درت لها هذيك الخضرة من الفوق. وحنايا هنايا في معسكر نديرو هذيك السلاطه، سلاطه فيها الطوماطس، فيها الحار، فيها البصل والفلفله. وهنا المرقه تاعنا شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله حمراء. وانا تعمدت نديرها لكم في الغرفيه باش تشوفوا كيفاش خرجت. وهنا نبقى غير نقول لكم تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وما تنساوناش بال j'aime commentaire واشتراك في القناة باش تكبر العائلة تاعنا.